السلام عليكم، أنا كرار، وبهذا الفيديو راح نستعرض أرخص جهاز إكس بوكس وأحسن جهاز بفئة 100,000 عراقي. اسم الجهاز ون فات ويدعم الألعاب اللي بالجيل المتوسط. يشغل لك لعبة فورزا هورايزن 5 على دقة 720. أيضا الجهاز يجي بنسختين، نسخة 512 ونسخة 1 تيرا. الذاكرة العشوائية للجهاز 8 جيجا فقط. أيضا الجهاز يدعم الصوت المحيطي بالسماعة. الجهاز بيه 3 مخارج USB للشحن، جويستيك وغيرها. حالة الجهاز حاليا أونلاين، والجهاز بعده يضيفوله ألعاب وترتيب. أيضا معالج الجهاز يجي AMD 8 نواة. الجهاز حاليا يعمل بنظام الجيم باس اللي يعطيك 400 لعبة وفوق. سعر الجهاز المتوسط 100,000 فقط، يعني تلقاه جوا 100,000 بشوي وفوق 100,000 بشوي، يعني 120، وتلقاه تحصله 90 وأقل. ما عليك إلا فقط تشتري الجهاز وتتواصل وياي، راح أفعل لك خدمة الجيم باس شهر أو شهرين أو 3 أو سنة أو أكثر. الجهاز تقدر تلعب عليه بلاك أوبس 6، كولد ديوتي، وارزون، تقدر تلعب عليه ماينكرافت أونلاين، تقدر تلعب عليه هواي ألعاب موجودة من ضمن الجيم باس أو تقدر تشتريهم. أيضا الجهاز يدعم لك فيفا 24 وال25 بآخر إصداراته. طبعا أنا أشوف الجهاز يعني للفقرة، صراحة للفقرة اللي ما يقدر يشتري فد شي كبير، إنه هذا الجهاز كلش كافي يغطي لك مجموعة أو موسوعة من الألعاب كبيرة وبسعر مناسب، وما يكلف إلا 100,000 أو 110، يعني ما يتجاوز 120,000. الشي الحلو اللي عجبني بالإكس بوكس إنه يشغل لك ألعاب الجيل القديم. يعني أنت من تشتري العفو اكس بوكس 1 تقدر تلعب العاب الاوريجينال، تقدر تلعب العاب ال 360 اي اصدار سابق تقدر تلعب العابه طبيعي، سواء كان اقراص طبيعي يعني يشتغلون اقراص الاوريجينال ال 360 طبيعي يشتغلون على ال1 او على السيريس مثلا، سواء ان كان اقراص او تشتريهن من المتجر طبيعي تلعبهن بدون اي مشاكل. عادة الجهاز ينباع مستعمل أو والله صعب تلقى جديد. يجي ويا الجهاز جويستيك والجهاز بنفسه وواير، وبعد حسب البائع ايش يعطيك وياه هدية. يعني القرص اللي بالفيديو ما يجي، هاي نسخة خاصة يجي وياها قرص، وهذا جديد. الجديد شباب سعره تقريبا 200,000 وما موجود، صعب تحصل. والنقطة الأهم إنه هذا الجهاز يشغلك GTA 6. لا كذي بس أخوياكم. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو، ما أريد أطول عليكم أكثر. لايك، اشتراك، متابعة، مشاركة لصديقك اللي يريد يشتري الجهاز أو يريد يعرف معلومات أكثر عنه. أي سؤال بالتعليقات وراح أجاوبك سريع إن شاء الله. وإذا كنت من مجربين هذا الجهاز اكتب لنا رأيك عنه أو تجربتك عنه بالتعليقات.